أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم يا رزاق المفلسين ويا راحم المساكين ويا ذا القوة المتين ويا غياث المستغيثين، إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان يسيرا فقربه وإن كان خيرا فعلله وإن كان حلالا فطيبه وإن كان طيبا بارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. اللهم يا رزاق المفلسين ويا راحم المساكين ويا ذا القوة المتين ويا غياث المستغيثين، إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان يسيرا فقربه وإن كان خيرا فعلله وإن كان حلالا فطيبه وإن كان طيبا بارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم
إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت اللهم يا رزاق المفلسين ويا راحم المساكين ويا ذا القوة المتين ويا غياث المستغيثين إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان يسيرا فقربه وإن كان خيرا فعلله وإن كان حلالا فطيبه وإن كان طيبا بارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت اللهم يا رزاق المفلسين ويا راحم المساكين ويا ذا القوة المتين ويا غياث المستغيثين إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان يسيرا فقربه وإن كان خيرا فعلله وإن كان حلالا فطيبه وإن كان طيبا بارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين